الفصل التاسع: هل توجد شخصية سرطانية؟ كانت أواخر خريف عام 1990 عندما تزوج جيمي وليندا. أقيم حفل الزفاف في كنيسة صغيرة بوحدة الرعاية التلطيفية في مستشفى فانكوفر قبل 5 أيام من وفاته بسرطان الجلد الذي غزا عموده الفقري. كانت العروس حبلى في الشهر الثامن. اجتمع أفراد عائلة جيمي باستثناء أبيه ليشهدوا مراسم الحفل ويكونوا معه في أسابيعه الأخيرة. بعد شهر ويوم من إعلاني لوفاة جيمي، حضرت ولادة ابنتهما ستيل، تماما مثلما ساعدت في ولادة الطفلين الأكبر سنا لليندا من زواجها الأول. لم يكن جيمي ميالا للأطباء، وعلى الرغم من علاقته بليندا التي امتدت 5 سنوات، لم ألتقيه إلا في ذلك الصيف عندما زار العيادة بشكوى من آلام مستمرة في الظهر. اتضح أنها علامة على نقائل في العمود الفقري آتية من سرطان الجلد الذي استؤصل من ساقه قبل بضع سنوات. كانت الحالة الأصلية ميلانوما خبيثة، وهي ورم مهدد للحياة يحدث في الخلايا الصبغية في الجلد. غالبا ما تصيب الميلانوما الشباب في مقتبل العمر، وهي مرض قاتل ذو ميل فوري للانتشار إلى أعضاء أخرى. لم أتعرف إلى جيمي من كثب، ولكن من لقائنا الأول ترك في انطباعا بأنه رجل محبوب للغاية. كان في 31 من عمره، مهذبا وودودا، ذا شعر بني فاتح بلون الرمل، وعينين زرقاوين، وبشرة تناثر فيها النمش، ونظرة تأملية إيرلندية صادقة على وجهه. يعد تعرض ذوي البشرة الفاتحة للأشعة فوق البنفسجية عامل الخطر الجسدي الرئيسي للإصابة بسرطان الجلد الخبيث، ويبدو أن الأفراد ذوي الأصول السلتية أكثر عرضة للخطر، لا سيما إذا كانوا من ذوي الشعر الفاتح والنمش والأعين الزرقاء أو الرمادية مثل جيمي. أما المجموعات العرقية ذات البشرة الداكنة فإن مخاطر إصابتهم بسرطان الجلد ضئيلة، حيث معدل الإصابة بسرطان الجلد بين غير القوقازيين أقل ب45 مرة منه بين القوقازيين. يجري أطباء الجلد المحليون دورية وقاية من الشمس على شواطئ فانكوفر في فصل الصيف كخدمة مجتمعية، حيث يحذرون المتشمسين من الخطر الذي يستجلبونه على أنفسهم. من المؤسف أن القمع ليس مشكلة يسهل علاجها مثل نقص الوقاية من الشمس، وقد كان سرطان الجلد الخبيث موضوع بعض الأدلة البحثية المقنعة التي تربط بين القمع وتطور السرطان. تدهورت حالة جيمي بسرعة كبيرة، وزادها الإشعاع والعلاج الكيميائي سوءا. في النهاية قال: لقد نلت كفايتي، هذا جنون، أنا أحتضر ولست مضطرا في أثناء احتضاري إلى تحمل هذا التعب. بعد فترة وجيزة أصيبت ساقاه بالشلل، مما دفع الأطباء إلى إحالته إلى الرعاية التلطيفية، وجاءه الموت بعد أسابيع قليلة. ظلت ليندا وأطفالها مرضاي حتى تركت عملي قبل عامين، وعندما اتصلت بها مؤخرا وافقت على إجراء مقابلة من أجل هذا الكتاب. وكذلك فعلت دونا الشقيقة الكبرى لجيمي. طلبت من ليندا
أن تصف لي شخصية زوجها الراحل، فقالت: كان جيمي سهل المراس، هادئ البال، مسترخيا، أحب رفقة الناس. اضطررت إلى التفكير كثيرا عندما سألتني عن نوع الضغوط التي واجهها في حياته. لم يكن من النوع المضغوط، كان سكيرا في الماضي، كان يحتاج إلى شرب الكثير من الخمر كل يوم، ولهذا كنت أرفض الزواج به طوال تلك السنوات بسبب الشرب. كان يحتسي الجعة كل يوم 4 زجاجات أو أكثر على الأقل. هل كانت شخصيته تتغير بأي شكل وهو ثمل؟ فقط إذا شرب أكثر من ذلك. عندها يصبح هذا الدب الكبير المحب الذي يريد أن يخبر الجميع بمقدار حبه لهم. عندما يثمل لا يرغب إلا في معانقة الناس والرجال أيضا، كما لو أنهم إخوانه الأكبر سنا. كان يقول لأحدهم: أنت صديقي، ثم يشرع في البكاء. لم يكن رجلا عنيفا، لم يكن غضوبا أو محبطا، كان حزينا. كان لديه الكثير من الحزن بداخله، ولا أدري السبب. لا يمكنني التفكير إلا في شيء واحد: سر ما كان يخفيه عن والده ولم يرغب في إخباري به. لم يستطع التحدث عنه، لم يتحدث عن عواطفه، لم يشارك أي شيء حقا. ما نوع الطفولة التي حظى بها؟ نشأ في هاليفاكس. لطالما قال إنه كان طفلا سعيدا. بقى والداه معا، كان كلاهما مدمنا للكحول. كان الأب مما فهمته يشرب كثيرا لفترة طويلة، وأظن أن الأم بدأت حينما صار جيمي مراهقا. كما اكتشفت لاحقا من دونا شقيقة جيمي التي تكبره ب2 كان أبوهما يشرب الخمر بكثرة طوال طفولتهما. أجريت مع دونا محادثتين. في البداية قالت لي: أشعر بارتياح بالغ حيال طفولتي. لدى إخوتي الأصغر نظرة مختلفة، لكني أؤمن بأني حظيت بتربية حسنة جدا وأسرة سعيدة جدا. كان جيمي صبيا مدللا حقا، طفلا سعيدا. كنا نلعب طوال الوقت، نخرج إلى الفناء الخلفي ونتشاجر بمسدسات الماء. أتعرفها؟ تلك المسدسات الرشاشة الصغيرة. عندما أفكر فيه أرى طفلا بوجه سعيد حقا. كيف تتذكرين أبويك؟ كان والدي هو ألطف وأطيب رجل عرفته. كان مرحا للغاية، يمزح معنا، يخوض معارك طفولية معنا، يدغدغنا طوال الوقت. اعتاد تقليد الأصوات، اعتاد التحدث مثل بطوط. كان الناس يزوروننا ويقولون: اجعلي أباك يتحدث مثل البطة. كان شخصا فكاهيا، ولكن عليك أن تستمع إليه. كنا نمزح معه، لكن عندما يتحدث كأب تهتز الأرض. عندما ينزعج أو يغضب، عندما يطفح به الكيل، علينا أن نتوقف. إذا طلب منا فعل شيء لا بد أن نفعله. لماذا؟ لأنك ستتعرض للعقاب والصراخ إن لم تفعل. تزوجت دونا وانتقلت إلى بلدة مختلفة عندما بلغت 19 من عمرها. بقي جيمي مع والديه حتى سن 22، وفي رحلة كان يفترض بها أن تكون زيارة قصيرة إلى فانكوفر لرؤية صديق. اتصل ليخبر والديه بأنه لن يعود، ولم يعد إلا في زيارات نادرة. قالت: اتصل ببساطة قائلا:
إنه لن يعود إلى المنزل. ترك خطابا في درج مكتبه العلوي يوضح الأمر: لقد فر. نعم، والسبب في ذلك أتذكر قوله لأبواي: اسمعا، لا أستطيع إخباركما لأني لا أريد أن أجرحكما. إذن كان لدى جيمي شعور بأن والديه سيتأذيان إن صار هو شخصا مستقلا. لقد دفعنا جميعا إلى الشعور بذلك. بالنسبة إلى أمي كان أطفالها هم عالمها، كانوا كل شيء بالنسبة إليها. حاولت أن تبذل قصارى جهدها، لكنها كانت متعلقة بنا بشدة لدرجة ألحقت بي الضرر حتى، ولكن المتضرر الأكبر كان جيمي. بالنظر إلى الماضي أدركت أننا كنا متعلقين بها أكثر مما ينبغي لدرجة غير صحية. أعتقد أن المرء في مرحلة ما عليه أن يطلق سراح أطفاله. أظن أنها لم تستطع فعل ذلك من الناحية العاطفية. شعرت بالمسؤولية، وكذلك شعر جيمي في كثير من الأحيان. عادة ما يحاول أبواك تفهم انفصالك وقبولك مع تقدمك في السن. هروب جيمي إلى الساحل الغربي جسديا لا يعني أنه استطاع تحرير نفسه داخليا. بالطبع لم يفعل، لا، تملكه شعور مريع. كان يشعر بأسى شديد جدا. لقد فعلها، لكنه اضطر إلى العيش مع هذه المشاعر. وفقا لدونا، وجد جيمي عبء ألم والديه العاطفي لا يطاق حتى نهاية حياته. قبيل عطلة عيد العمال هاتفني أخي، أخبرني بأمر الميلانوما، ثم قال: أتعلمين يا دونا، لا يمكنني الاتصال بأبي وأمي، لا يسعني التعامل مع ذلك عاطفيا. هل يمكنك فعلها نيابة عني؟ قلت له: بالطبع سأفعل. فقال: احرصي فقط على ألا يهاتفاني بسيل من الحزن والبكاء وما إلى ذلك، لأنني لن أحتمل ذلك. أشرت إلى دونا أن ما تتذكره عن طفولة جيمي الوجه السعيد حقا ربما لم يكن وجها حقيقيا من الأساس، ربما كانت بصفة جزئية على الأقل آلية تكيف تبناها جيمي كرد فعل على مخاوف والديه وغضبهما. كانت وسيلة لتفادي الأثر المؤلم لعواطفهما في نفسه. لقد نجح في تهدئة مشاعر أبويه من خلال نفي مشاعره. اتصلت بي دونا مجددا بعد عدة أيام. استحضرت محادثتنا العديد من الذكريات، وكانت بحاجة إلى التحدث. قالت: بعد حديثنا أكملت يومي كما أفعل عادة، ثم ذهبت إلى الفراش في الليل، وفي 4 صباحا تقريبا استيقظت. لن تصدق كم الأشياء التي انكشفت أمامي وأخذت تتدفق إلى ذهني. أخبرتني أن ليندا قالت إن جيمي كان يتملكه حزن شديد، ربما له علاقة بوالده. لقد عرفت جيمي حق المعرفة، ونعم، كان بداخله حزن شديد. يمكنني العودة إلى البداية وتذكره عندما كان صغيرا. المرة الوحيدة التي استطعت أن أتذكر فيها والدي وهو يفعل شيئا مع أخي كانت قليلا من اللعب الخشن على سجادة غرفة المعيشة. أرى بعضا من الابتسامات والضحكات، لكن بخلاف ذلك لم يشارك قط في حياة جيمي. لم يذهب قط إلى مباريات الهوكي، ولم يلعب معه قط. والغريب أن أبانا كان يقول دائما
إنه يحبنا لكنه أذانا كثيرا. لدي أخ بدين نوعا ما، كان يسخر منه أمام الناس، يقول له بعض الأشياء الفظيعة، وكذلك فعل مع جيمي. لم أغضب من والدي قط، لطالما تسترت عليه، ربما عن عمد وربما بطريقة غير واعية. في تلك الليلة استشطت غضبا فجأة، بدأت أفكر في جيمي وفي كل الأشياء التي حدثت خلال نشأته وطوال حياته. ظللت أفكر في كل المرات التي رفع فيها أبي صوته إذ حاول إصلاح شيء ما ولم يكن بحوزته الأدوات المناسبة، أو سقطت البراغي منه على الأرض، أو إذا لم يحدث شيء بالطريقة التي يفترض أن يحدث بها بالضبط. كان يصرخ ويصيح وكنا نخاف، كنا نلوذ بالفرار ببساطة. وفجأة تذكرت صوته وصراخه وصياحه، وفكرت أن المرء لا ينبغي أن يعيش بتلك الطريقة، ما كان يفترض بنا أن نشهد ذلك. حتى في نهاية حياة جيمي أتى والدي لزيارة جيمي، قادوا السيارة من هاليفاكس. الواقع أن أختي وزوجها هم اللذان تكفلا بكل القيادة، أما والدي فقد أخذ يشرب طوال الطريق. وصلوا قبل أسبوعين من دخول جيمي الرعاية التلطيفية. دلف أبي إلى الشقة وجلس هناك يرتشف جعته، عازفا حتى عن الذهاب إلى غرفة النوم لرؤية ابنه، لرؤية جيم. حاولنا التستر عليه، لم نرد لجيمي أن يدرك أن أباه لا يحتمل رؤيته. كان خائفا من رؤية الشكل الذي صار عليه. وأخيرا اكتسب أبي ما يكفي من الشجاعة، ودخل الغرفة وسأل: جيمي، هل أحضر لك شيئا؟ هل ثمة شيئا تريده؟ خرج والدي ومضى إلى الثلاجة، وفجأة قال: كيف لا يوجد عصير تفاح هنا؟ لا أصدق هذا. وبدأ يرغي ويزبد في وجوه كل من في الشقة. كنا مذهولين. ثم وضع معطفه وهرع إلى المتجر، وعاد حاملا عصير التفاح من أجل جيمي. ثم عاد والدي إلى منزله، وكان ذلك كل شيء. لم يزر جيمي في المستشفى قط. عاد إلى هاليفاكس ولم يره مجددا. والطريف أن حسنا، أنت تعلم أن ليندا كانت حبلى بستيل، وأنهما تزوجا قبل 5 أيام من وفاة جيمي. كان في شبه غيبوبة ذلك اليوم. نعم، كان يغشاه النعاس، فقد اضطررنا إلى ضخ مزيد من مسكنات الألم في جسمه بسرعة. حسنا، أحد الأشياء التي لا أزال أتذكرها هو هذا: بعد الزفاف كان واهنا، ولكنه رفع يده عاليا وقال: انظري انظري، تماما مثل خاتم أبي. وكان خاتم زفافه مطابقا لخاتم أبي. من الطريف أن تلك كانت الكلمات التي خرجت من فم جيمي، تماما مثل خاتم أبي. لوحظ أسلوب جيمي في التكيف العاطفي بين مرضى سرطان الجلد على نطاق واسع. وفي دراسة متقنة عام 1984 قاس الباحثون الاستجابات الفسيولوجية لمحفزات الضغط النفسي في 3 مجموعات: مرضى سرطان الجلد، ومرضى القلب، ومجموعة من الأصحاء. أوصلوا كل شخص بجهاز ديرموغراف، وهو جهاز يسجل تفاعلات الجسم الكهربائية في الجلد، فيما ينظر الشخص إلى سلسلة من الشرائح المصورة المصممة لإثارة الضيق النفسي
عرضت الشرائح عبارات ذات طابع مهين أو بغيض أو كئيب، مثل أنت قبيح أو لا تلمن إلا نفسك. وفي أثناء تسجيل الاستجابات الفسيولوجية للمشاركين طلب منهم تسجيل وعيهم الذاتي بمدى الهدوء أو الانزعاج الذي شعروا به عند قراءة كل عبارة، وهكذا حصل الباحثون على نسخة مطبوعة من المستوى الفعلي للضيق الذي عاناه الجهاز العصبي لكل مشارك، وفي الوقت نفسه تقرير يوضح تصوره الواعي للضغط النفسي. كانت الاستجابات الفسيولوجية للمجموعات الثلاث متطابقة، ولكن تبين أن مجموعة مرضى سرطان الجلد تنكر على الأغلب أي وعي بالقلق أو الانزعاج من الرسائل المعروضة على الشرائح. وجدت هذه الدراسة أن مرضى سرطان الجلد قد أظهروا ردود فعل وميولا تكيفية يمكن وصفها بأنها إشارة على القمع. اختلفت ردود الفعل هذه بشكل كبير عن مرضى القلب والأوعية الدموية، الذين يمكن أن يقال إنهم أظهروا نمطا عكسيا في التكيف. كانت مجموعة الميلانوما هي الأشد قمعا بين المجموعات الثلاث، ويبدو أن مرضى القلب كانوا هم الأقل من حيث الكبح. رد فعل مرضى القلب ليس صحيا كما قد يبدو، إذ ثمة وسط صحي بين القمع وفرط التفاعل. أظهرت هذه الدراسة أن الناس يمكن أن يتعرضوا لضغوط عاطفية مع تأثيرات جسدية قابلة للقياس في أجهزة جسدهم، على الرغم من قدرتهم على عزل مشاعرهم في مكان بعيد كل البعد عن الإدراك الواعي. كانت الميلانوما السبب الأول في طرح فكرة الشخصية جيم، وهي مزيج من السمات الشخصية التي يرجح أن توجد في الأفراد الذين يصابون بالسرطان مقارنة بأولئك الذين يبقون محصنين منه. الأفراد من النوع ألف يوصفون بأنهم غاضبون ومتوترون وفي عجلة من أمرهم، وعدوانيون ومسيطرون، ويكونون أكثر عرضة للإصابة بأمراض القلب. ويمثل النوع ب الإنسان المتزن المعتدل الذي يمكنه الإحساس بالعواطف والتعبير عنها دون أن يكون مدفوعا، ودون فقدان ذاته في انفجارات عاطفية لا يمكن السيطرة عليها. أما الشخصيات من النوع جيم فقد وصفت بأنها متعاونة لأقصى حد، وصبورة وسلبية ومنفتحة، وتفتقر إلى الحزم وتوكيد الذات. قد يتشابه الأفراد من النوع جيم مع الأفراد من النوع باء، إذ يبدو كلاهما سهل المراس ومبهجا، ولكن بينما يعبر النوع باء عن الغضب والخوف والحزن وباقي العواطف، فإن النوع جيم يكبح أو يقمع العواطف السلبية وبالأخص الغضب، فيما يكافح من أجل الحفاظ على مظهر قوي وسعيد. هل يعقل أن يكون المرض هو ما يغير شخصية المرء ويؤثر في أسلوب تكيفه بطريقة قد لا تعكس الأسلوب الذي كان يتبناه في حياته قبل ظهور المرض؟ توضح قصة جيمي التي روتها زوجته وأخته أن القمع واللطف ونقص العدوانية هي أنماط دائمة، وأن أصولها تعود إلى الطفولة المبكرة. وكما لاحظ الباحثون الذين درسوا استجابات الضغط الفسيولوجي،
لدى مرضى سرطان الجلد، فإن الناس عندما يشخصون بالمرض سواء كان سرطانا أو مرضا في القلب لا يغيرون أساليبهم المعتادة في التكيف مع الضغط النفسي، ولا يتبنون فجأة أنماطا جديدة، بل إنهم تحت الضغط النفسي عادة ما يحشدون مواردهم ودفاعاتهم الراهنة. كيف تترجم الضغوط النفسية إلى آفات جلدية خبيثة؟ يمكن للعوامل الهرمونية أن تفسر حقيقة أن عدد أورام الميلانوما يتزايد في مناطق الجسم غير المعرضة لأشعة الشمس، إذ اقترح الباحثون أن الهرمونات قد تسبب تهيجا مفرطا في الخلايا الصبغية. عثر على سمات الشخصية جيم المرتبطة بسرطان الجلد في دراسات العديد من السرطانات الأخرى أيضا. ففي عام 1991 درس الباحثون في ملبورن باستراليا ما إذا كانت سمات الشخصية تمثل عامل الخطر في الإصابة بسرطان القولون أو المستقيم. قورن أكثر من 600 فرد ممن شخصوا حديثا بمجموعة متطابقة من الأصحاء، وتبين أن مرضى السرطان كانوا أكثر ميلا بدرجة ملحوظة إلى إظهار السمات التالية. عناصر إنكار وقمع الغضب والعواطف السلبية الأخرى، المظهر الخارجي لشخص لطيف أو طيب، وكبح ردود الفعل التي قد تضايق الغير، وتفادي النزعات. وقد قيس خطر الإصابة بسرطان القولون أو المستقيم في هذا النموذج بمعزل عن عوامل الخطر المكتشفة سابقا، بما فيها الحمية الغذائية واستهلاك الخمور والتاريخ الأسري. كانت التعاسة في الطفولة أو الكبر التي أبلغ عنها المرضى أنفسهم أكثر شيوعا بين حالات سرطان الأمعاء، وقد لاحظنا بالفعل سمات مماثلة بين مرضى سرطان الثدي وسرطان الجلد وسرطان البروستاتا واللوكيميا والأورام الليمفاوية وسرطان الرئة. في عام 1946 بدأ الباحثون في جامعة جونز هوبكنز دراسة مستقبلية طويلة الأمد لتحديد ما إذا كان ممكنا للخصائص النفسية البيولوجية لدى الشباب أن تساعد في التكهن باحتمالية الإصابة بالمرض مستقبلا. وعلى مدار الأعوام 18 اللاحقة خضع نحو 1130 طالبا ذكرا أبيض مسجلا في كلية الطب لاختبار نفسي، استجوبوا فيما يتعلق بأساليب التكيف العاطفية وعلاقاتهم مع الأبوين في الطفولة، وسجلت البيانات البيولوجية كذلك بما فيها النبض وضغط الدم والوزن ومستويات الكوليسترول، وكذلك عادات مثل التدخين وشرب القهوة واستهلاك الكحوليات. بحلول نهاية الدراسة كان جميع المشاركين تقريبا قد تخرجوا وأصبحوا أطباء، تراوحت أعمارهم من 30 إلى أكثر من 60 عاما، وفي هذه المرحلة روجعت حالاتهم الصحية. معظمهم كانوا بصحة جيدة، لكن وجد أن البقية بأعداد متساوية تقريبا قد أصيبوا بأمراض القلب أو ارتفاع ضغط الدم أو الاضطرابات النفسية أو السرطان أو أقدموا على الانتحار. عندما فكر الباحثون في المشروع لم يتوقعوا اكتشاف علاقة بين السرطان
وأي عوامل نفسية موجودة مسبقا، ومع ذلك كشفت النتائج عن وجود هذه العلاقة. كانت أوجه التشابه مذهلة بين الأفراد الذين شخصوا بالسرطان والمجموعة الانتحارية. يبدو أن نتائجنا تتفق مع النتائج التي تفيد بأن مرضى السرطان يميلون إلى إنكار الرغبات والعواطف المتضاربة وقمعها بدرجة أعلى من الآخرين. وجد الباحثون أنه في الأغلبية الأصحاء وفي كل فئة من المرضى كان هناك مجموعة مميزة من السمات النفسية. سجلت أدنى درجات الاكتئاب والقلق لدى طلاب الطب الذين أصيبوا بالسرطان فيما بعد، وأفيد أيضا بأنهم كانوا الأكثر بعدا من والديهم. ومن بين جميع المجموعات كان مرضى السرطان هم الأقل قدرة على التعبير عن المشاعر. هل يعني ذلك أن هناك شخصية سرطانية؟ لا يمكن اختزال إجابة هذا السؤال في نعم أو لا. يوضح سرطان الجلد عبثية اختزال الأسباب وتبسيطها إلى أصل واحد، فلا يمكن للبشرة الفاتحة وحدها أن تكون سبب هذا السرطان، حيث لا يصاب جميع أصحاب البشرة الفاتحة بالميلانوما، ولا يمكن أن يكون ضرر الأشعة فوق البنفسجية على الجلد كافيا في حد ذاته، لأن قلة قليلة فقط من ذوي البشرة الفاتحة الذين يتعرضون لحروق الشمس ينتهي بهم الأمر إلى الإصابة بسرطان الجلد. ولا يمكن للقمع العاطفي وحده أن يفسر جميع حالات سرطان الجلد، إذ لا يصاب جميع الأشخاص الذين يقمعون عواطفهم بسرطان الجلد أو أي سرطان آخر، لكن مزيجا من هذه العوامل الثلاثة يمكن أن يكون مميتا. وفي حين لا يسعنا القول إن ثمة نوعا معينا من الشخصية يسبب السرطان، فإن بعض سمات الشخصية تزيد بالتأكيد من الخطر، لأنها من المرجح أن تولد ضغوطا فسيولوجية يؤدي القمع والعجز عن قول لا وقلة الوعي بالغضب إلى زيادة احتمالية أن يجد المرء نفسه في مواقف يعجز فيها عن التعبير عن عواطفه، ويتجاهل فيها الآخرون احتياجاته ويستغلون لطفه. تستحث هذه المواقف الضغط النفسي سواء كان المرء واعيا بها أم لا، وبينما تتكرر وتتراكم على مر السنين يصبح لديها القدرة على الإخلال بتوازن الجسم وبجهازه المناعي. إن الضغط النفسي وليس الشخصية في حد ذاتها هو الذي يقود التوازن الفسيولوجي والدفاعات المناعية، مما يهيئ الجسم للإصابة بالمرض أو يقلل من مقاومته له. الضغط الفسيولوجي إذن هو الرابط بين سمات الشخصية والمرض. ثمة سمات معينة تعرف أيضا بأساليب التكيف تضاعف من خطر الإصابة بالمرض عن طريق تعزيز احتمالية وقوع ضغط نفسي مزمن، والمشترك بينها جميعا هو ضعف القدرة على التواصل العاطفي. تترجم التجارب العاطفية إلى استجابات بيولوجية ضارة عندما يمنع البشر من تعلم كيفية التعبير عن مشاعرهم بفاعلية، وهذا التعلم يحدث أو لا يحدث خلال سنوات الطفولة. الطريقة التي ينشأ بها الناس تشكل علاقاتهم بأجسادهم ونفسياتهم. تتفاعل سياقات الطفولة العاطفية مع الطباع الفطرية لتسفر عن سمات الشخصية،
إن أغلب ما نسميه بالشخصية ليس مجموعة ثابتة من السمات، وإنما آليات تكيف اكتسابها المرء في مرحلة الطفولة. ثمة فرق مهم بين السمة المتأصلة المتجذرة في الفرد بغض النظر عن بيئته، وبين الاستجابة إلى البيئة، نمط السلوكيات الذي يتطور لضمان النجاح. ما نعده سمات راسخة قد لا يكون أكثر من أساليب دفاعية معتادة جرى تبنيها دون وعي. غالبا ما يتماهى الناس مع هذه الأنماط الاعتيادية معتقدين أنها جزء لا يتجزأ من ذاتهم، حتى إنهم قد يضمرون كراهية اتجاه صفات معينة في ذواتهم، مثلما يصف أحدهم نفسه بأنه مهووس بالسيطرة. في الواقع لا توجد نزعة بشرية فطرية للسيطرة. ما يوجد في الشخصية المسيطرة إنما هو قلق شديد. فالرضيع أو الطفل الذي يشعر بأن احتياجاته غير ملباة قد يطور أسلوب تكيف هوسي ويغدو قلقا بشأن كل تفصيلة. عندما يخاف شخص كهذا من عجزه عن التحكم في الأحداث يعاني ضغطا نفسيا هائلا، فهو يعتقد على مستوى اللاواعي أنه لن يقدر على ضمان تلبية احتياجاته إلا من خلال السيطرة على كل جانب من جوانب حياته. ومع تقدمه في السن يمتعض منه لآخرون وينتهي به الحال كارها لنفسه بسبب ما كان في الأصل استجابة يائسة للحرمان العاطفي. فالدافع للسيطرة ليس سمة فطرية، إنما هو أسلوب تكيف. القمع العاطفي هو أيضا أسلوب تكيف وليس سمة شخصية جامدة. لم يستطع أحد من البالغين الذين أجروا مقابلات من أجل هذا الكتاب أن يجيب بالإيجاب عندما طرح عليه السؤال التالي: عندما كنت تشعر في طفولتك بالحزن أو الغضب أو الانزعاج، هل كان لديك شخص يمكنك التحدث إليه حتى وإن كان هو أو هي من آثار عواطفك السلبية؟ في ربع القرن من ممارستي السريرية بما فيها عقد كامل من العمل في الرعاية التلطيفية لم أسمع قط أحدا مصابا بالسرطان أو بأي مرض أو حالة مزمنة يجيب بنعم عن هذا السؤال. لقد تكيف العديد من الأطفال على هذا النحو، ليس بسبب أي أذى أو سوء معاملة مقصودة، ولكن بسبب أن الوالدين نفسهما كانا ينزعجان من القلق أو الغضب أو الحزن الذي يحسانه في أطفالهما، أو كانا ببساطة مشغولين أكثر من اللازم أو منهكين أكثر من اللازم لدرجة لا تسمح لهما بالاهتمام. كانت عبارة أبي وأمي يريدان مني أن أكون سعيدا هي الصيغة البسيطة التي برمجت عددا من الأطفال الذين أصبحوا فيما بعد بالغين مضغوطين ومكتئبين أو مرضى جسديا على أنماط طويلة المدى من القمع. شخصت حالة جيل مخرجة الأفلام القاطنة بشيكاغو بسرطان المبيض المتقدم، وتعترف بأنها إحدى السعاة إلى الكمال. أخبرتني صديقة لها بأنها شعرت بالقلق خلال العام الذي سبق التشخيص حينما رأت جيل تمر بتجربة مسببة للضغط. قالت الصديقة: شعرت في ذلك الوقت بأن هذا سيخلف أكثر من مجرد ضرر نفسي. منذ نحو 3 سنوات بدأت جيل مشروعا تعاونيا لفيديو
لم تبلي شركة الإنتاج حسنا، وأصبح الأمر كابوسا مروعا بالنسبة إليها، لأن توقعاتها تركزت على إنجاز المشروع، وما دامت قد التزمت به لا بد أن يكون ذا جودة عالية جدا. أمضت 3 أو 5 أضعاف الوقت الذي تؤجر عليه في العمل. كان ذلك في رأيي الدافع الأكبر لجسد جيل الذي جعله يقول لا أطيق ذلك. كانت مقابلتي مع جيل نفسها مزيجا باهرا من الصدق المجرد والإنكار النفسي. حكت جيل قصصا كاشفة عن ضغوط علاقتها بوالديها وزوجها، دون أن تتقبل ولو للحظة واحدة أن هذه الضغوط ربما ساهمت في نشأة مرضها. كانت في 50 من عمرها، تتحدث ببلاغة ووضوح، وتميل إلى الخوض في متاهة من التفاصيل حول كل موضوع. أحسست بأن تلك كانت طريقتها في ترويض القلق. بدت غير مرتاحة مع أقصر لحظات الصمت في المحادثة. في اجتماعنا الأول كانت جيل لا تزال تضع شعرا مستعارا بعد أن فقدت شعرها بسبب العلاج الكيميائي. كانت قد تبنت دور الأمومة في زواجها عندما عانى زوجها كريس مرضا حادا وموهنا. اعتنت به باهتمام وتفان أمومي، حيث كانت تتصل بالأطباء وتسهر على رعايته ليلا، وتضمن أنه يحظى برعاية جيدة خلال الفترة التي تذهب فيها إلى عملها. وطوال هذا الوقت كانت تعد عرضا تنوي تقديمه في مؤتمر وطني، وتجري برنامج دراسة مسائيا لصانعي الأفلام الطامحين. كانت تشرف على هذه المجموعة في الليلة التي سبقت سفرها لحضور المؤتمر، واضطرت إلى حزم أمتعتها في 2 صباحا لتلحق برحلة مبكرة. لم تكد تمضي فترة وجيزة من مهمة رعاية زوجها حتى شهدت الأعراض الأولى لسرطان المبيض. وكان التناقض بين رعاية الزوج ورعاية الزوجة هائلا. لم يجري كريس أي استفسارات طبية نيابة عنها على مدار عدة أشهر، كما لو أنه غافل عن ألمها وفقدانها لوزنها، على الرغم من حقيقة أنها كانت تعيش على المسكنات. تقول: كان الغرباء في المصاعد يسألونني إن كنت بخير. وكما يحدث غالبا مع سرطان المبيض، استغرق الأطباء عدة أشهر للتوصل إلى التشخيص الصحيح. أول ما قالته جيل عندما علمت بإصابتها بسرطان المبيض كان: يا لزوجي المسكين ويا لأمي المسكينة، إنني دعامة القوة بالنسبة إليهما. شعرت بالأسف اتجاههما لأنهما سيفقدان ذلك الدعم. شرح طبيب الأورام النسائية للزوجين أن احتمالية العيش لأكثر من 5 سنوات ضعيفة، نظرا إلى المرحلة التي شخص فيها مرض جيل. غاص كريس في حالة إنكار. تقول جيل: لم يبدو عليه أنه سمع ما قيل. كنت في حاجة إلى الحديث عما سمعت توا، ولكن في طريق عودتنا إلى المنزل بالسيارة ظل كريس يردد كيف أننا سنقاتل هذا المرض ونهزمه. لم يتذكر فعلا ما قاله الاختصاصي عن احتمالية النجاة. لم يفعل قط. لقد غفل عن الأمر تماما. في الوقت الذي واجهت فيه جيل عمليتها الجراحية، كان عليها أن تتعامل مع قرار والدتها بالبقاء معها. لم تكن تنوي المجيء، فقد اعتادت أن تكون هي محل الاهتمام،
ولا تحب السفر جوا، لكن الجميع قالوا لها: ابنتك ستدخل المستشفى ولن تكوني معها. لذا استجابت لذلك، كان عليها أن تكون أما وتأتي فعلا. قلت: إذا كنت ترين الأمر هكذا فكيف شعرت حيال مجيئها؟ كنت سعيدة في البداية لأنها لن تأتي، لم أرد حضورها، كنت أعلم أنها تستغلني لتبدو كأم طيبة، لكنني كنت من يعتني بأمي دائما منذ وفاة أبي، هو طلب مني ذلك. ظني أنك كنت تعتنين بها منذ يوم ولادتك. حسنا، منذ يوم ولادتي اعتاد والدي أن يقول لي: أتعلمين، دعيها وشأنها. كان يبالغ في حمايتها رغم حنقه منها، لكنه أحبها حقا بطريقة جنونية نوعا ما. كان يتحلى أيضا بقدر هائل من التفهم لحدودها، وأعطاها مساحتها قدر المستطاع على حساب نفسه. ذات مرة أتى والدي ليصطحبني من المطار بعد عودتي من رحلة عمل كبيرة في جنوب شرق آسيا. كنت منهكة، كانت أمي معلمة، وأراد أبي أن يقلني إلى مدرستها. قال: حتى يتسنى لك أن تلقي التحية على أمك، إنها تنتظرك هناك مع جميع تلاميذها. قلت: لا يا أبي، لا أريد الذهاب، أنا متعبة جدا، لقد مررت برحلة استنزفتني عاطفيا، أريد فقط أن أرتاح وأكون بمفردي. هل فعلت ذلك من أجل والدتك؟ تعلمين أنها تتطلع حقا إلى ذلك. ثم أوصلني فعلا إلى هناك، وكانت تنتظرني مع جميع الأطفال، وجعلني أضع قبعة الأرز التي اشتريتها لأسليهم. كانت موضع الاهتمام هكذا طوال حياتها، وقد علم أنها بحاجة إلى هذا النوع من التبجيل. أمكنها أن تظهر للأطفال أن ابنتها كانت مسافرة والآن عادت لتراها، وقد لعبت ذلك الدور إرضاء لأبي، وكنت ألعبه طوال الوقت. أليس الأحرى أن يشجع الأب أطفاله على توكيد ذاتهم بدلا من أن ينغمسوا في رعاية أحدهم بتلك الطريقة؟ جيل، لقد أصبت بهذا المرض الخطير وعلى وشك الخضوع لعملية خطيرة، ووالدتك لا تزورك فحسب، بل تبقى معك لشهر كامل، وهي متطلبة للغاية. لمدة شهر كامل كنت ألبي رغباتها، أتعلم؟ هذا صحيح، أنا متفانية جدا، أنا حقا متفانية جدا، أنا من اعتنى بها. لقد فكرت في الأمر وتحدثت عنه مع أصدقائي، وكثير منهم قالوا بألا أسمح لها بالمجيء. لقد أدرت الأمر في ذهني مرات عديدة. لو أن أحد أطفالي يخضع لعملية جراحية ولم يرغب في حضوري، كنت لأتقبل ذلك. كنت لآمل مع ذلك أن تريحه فكرة أني أردت الحضور، ولكن مع والدتي كنت لأشعر بالذنب والبؤس لأنني لم أمدها بما تحتاج، وسوف يشكل ذلك ضغطا أكبر بالنسبة إلي. تذكر جيل طفولتها ليس بأنها كانت طفلة مطيعة، وإنما متمردة. لم أكن فتاة طيبة في مراهقتي. قال والدي إنه لا يتمنى أبدا أن أحظى بطفل مثلي. كنت مشاغبة لأقصى حد بالنسبة إليهم. في مراهقتي كنت صعبة المراس جدا. أبليت حسنا في الجامعة، لكني لم أحب الدراسة ببساطة. ثم تزوجت شخصا ناجحا،
لذا تبين لوالداي أنني فتاة صالحة بعد كل شيء. توفيت والدة جيل العام الماضي منذ المقابلة التي أجريناها. شعرت ابنتها بالحاجة إلى الاعتناء بها حتى في موتها، وكتبت نعيا ترثي فيه أمها لأنها قطعت مسافة طويلة لتكون معها وترعاها بعد جراحة سرطان المبيض التي أجرتها.